شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم مكنة تعبئة حبوب وحبيبات موديل 904 نظام وزني نص اوتوماتيك. المكنة شغالة على كهرباء البيت العادية 220، تدي من 30 جرام ل 1000 جرام. المكنة مصنوعة من ستانلس ستيل عالي الجودة، نقدر نعبي عليها جميع أنواع الحبوب والبقوليات. النهاردة هنعبي عليها شعرية، وبعد كده نقوم بعملية فاكيوم على مكنة موديل 601 ماركة المهندس منسي. دي الشاشة الرئيسية بتاعتنا، ظابطينها دلوقتي على 400 جرام. طبعا احنا نقدر نعبي من 30 جرام لحد 1000 جرام. ده اللي احنا ظابطينه او الكمية اللي احنا ظابطينها. دي الكمية الفعلية بتبدأ لما بندوس على زرار الستارت. ده عدد الأكياس اللي احنا عملناه. ده زرار بنزود منه، ده بنقلل منه الكمية، وده بنزود منه الكمية. ده الكلير بتاعنا او مسح العداد او تصفير العداد بتاع الوزنة. دي سرعات المكنة، دي السرعة العالية، دي المتوسطة، دي اقل سرعة عندنا. ده زرار الستوب، ده زرار الستارت. ده فتح يدوي البوابة بتاعة الحبوب. هنبتدي دلوقتي نشغل المكنة، ندوس على زرار الستارت. هتبتدي توزن معانا الكمية لحد 400 جرام حسب ما احنا ظابطينها في العداد الرئيسي بتاعنا العلوي. اول ما بتتم الكمية دلوقتي ظبطت اهي 402، هنبتدي ندوس على الدواسة بحيث ان ترمي لنا الكمية جوه المكنة، وبتبتدي تاني تعد كمية او وزنة تانية حسب ما احنا عايزين. انا دلوقتي هدوس على زرار الستوب بحيث ان هي ما توزنليش وزنات تانية، وابتدي افاكيوم الكيس بتاعنا على مكنة الفاكيوم موديل 601. المكنة ايضا مصنوعة من ستانلس ستيل عالي الجودة. ده الجزء الخاص بسحب الهواء من الكيس او قوة سحب الهواء. ده السيلينج تايم، وده التبريد بتاع او كولد كاتنج تايم. ده الانديكيتور او المؤشر بتاع الفاكيوم. ده الباور بتاع المكنه، وسنجل اللحام السنجل او الفردي، اللحام الدبل. وده للطوارئ امرجنسي لو في اي حاجه بوقف المكنه بلحظتها. ببتدي احط الكيس واقفل البوابه الشفافه المصنوعه من الاكليريك عالي الجوده، بحيث يكون ظاهر لي الخامه او عمليه الفاكيوم وهي بتتم. طبعا احنا بنحط في اكياس فاكيوم عاليه الجوده مصنوعه من البولي اميد، ودي بنوفرها برضو في شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث. دلوقتي عداد السحب شغال. اول ما بيقف بيخش على العمليه بعد كده اللي هي عمليه السيلينج تايم، وبعد كده التبريد بتاع اللحام. كيس معانا الفاكيوم وتسحب الهواء تماما من الكيس، وبالتالي نقدر نحافظ على المنتج لأطول فترة ممكنة. مكنة حبوب وزنية موديل 904 مع مكنة فاكيوم غرفة واحدة موديل 601، مقدمة من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.